من فضلك طلع موبايلك، ابعت رسالة دلوقتي، وانا هعمل كده معاكم دلوقتي، ل5 من حبايبك. ابعت له الرسالة دي: يسوع هو الملك. انا عاوز الرسالة دي تصل للعالم كله. يسوع هو الملك. ابتداء ما جه المسيح لغاية النهاردة هو الملك، بيعلن للكل هو الملك، الملك الوحيد المتوج. العالم كله جامع على انه ميلاد المسيح هو ايه؟ بداية تاريخ جديد، بداية ملكه على العالم كله. هكذا احب الله العالم. من فضلك طلع موبايلك. ان كنت تصدق الكلام ده، اما كان الكلام ما وصلش لقلبك اقفل موبايلك ما تطلعوش. ان كنت مصدق ابعت ل5 من اصحابك او حبايبك او قرايبك: يسوع هو الملك. يمكن يرد عليك ويقول لك: تقصد ايه؟ قول له اللي انا قلته لك، كلمتين دول. احكي اللي وصل لقلبك. عايزين نتوج المسيح ملك على العالم النهارده. نفسي تصل الرسالة ل1,000,000 واحد. يسوع هو الملك بالمفهوم ده، بمفهوم خلع الثياب، بمفهوم الفرح بيه، بمفهوم الهتاف والتسبيح، بمفهوم الملكية. قل له: يا رب املك على قلبي، على جوانب قلبي. مش وقت زعل، ولا وقت غضب، ولا وقت قمص، ولا وقت انت مين وانا مين وانت مين، ولا وقت الكنيسة دي والكنيسة دي. ده وقت ملكية المسيح عليك. من فضلك، هذه هي التوبة. المسيح جاي يقول لنا ما معنى كلمة توبة؟ انك تملكه عليك. هو كده.